افتح الباب. هسه stars. Jill! Brad! We gotta. غيرني اواجهه لو اطب جوا. Right, enter the police station. زين. ما اقدر. Still dangerous up in here. هذا كسر الباب. افتح الباب. اقفل الباب. افتح الباب. ناخذ النبتة الأخيرة. Cumulative block. ليش ما طلعت؟ Nine goddess? زين. زين. نروح هناك. نفتح الباب ونلقى الشرطي هسه. زين. هاي السالفة مالتي. زين. شوف شنو القراية عندك حجينا، ما عندك اي شيء كان؟ ماكو اي شيء. تبوس لك، ما عندك شي حرمة؟ وصلتني ثلاث طلقات. زومبي لا فات. بس يبوس. بس يبوس. انا استغربت. اتوقع رمز اثنين ثلاثة أربعة واحد. ما ذكره كلش. لازم نلقى ورقة بها السر رمز وأبغى أعرف. طب جوا. شو نسوي؟ نخلي الشغلات الزايدة هاي بنحتاجها هسه حاليا. عندك الدم هواي صح عندي، اخذ واحد منه. وعندك طلقات مسدس ما احتاجها. نخزن. Darksider 3. نتأكد من الفايلات. اكو رقم لا ماكو. صعد فوق هسه. اوه سمين هذا زومبي سمين. زين انا واحد هنا. افتح الباب. مقفول الباب. افتح الباب. مقفول. نزل جوا. نروح هنا بهالباب. هسه نتمشى ونروح اكو باب منا ناخذ من عندها. اوه كلب كلب هذا كلب. اوه موت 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 موت. اوه اوه لا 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 لا. اوه دمها. عين حول دمه وعين الكلب يمه. هاي بطاقة مالتها. سنطلع من هنا. نرجع من المكان اللي جينا من عنده. افتح الباب. هاي الباب نفتحه. هسه هاي الباب نفتحها. نروح نتمشى. تحليل 0513. 5. عندنا هذا مفتاح هسه. نرجع منه. نروح منه. تعال باب. تعال باب. هذا السلاح. ناخذ دم. هذا مفتاح ما شنو هنا. بامبوس. ها قدام شوية. سنطلع. افتح الباب. No. Come, anyone. Our platoon is cut off. No survivors found. This is Carlos. Send in support immediately. هسه نطلع من هنا، نركب نفتح الباب، نركب الباب، نفتح الباب. حجي حجي حجي، فتحنا الباب يجي. هسه ننزل جوا. جالي زارس. استخدمنا سلاح. انزل انزل اصعد انزل وتحول يا من. بس خطوتين ونتحرك ويجينا. هاي هاي هاي. تعال بابا. What the hell? زين، شوف نقدر ننزل من عنده؟ طبنا الباب. هسه حاليا نزلنا شوية. شنو نصيد؟ اوه زين. افتح الباب. ما اقدر اخذه، لازم اول شيء اخذ شغلات بالصندوق بعدين اجي اخذه. افتح الباب. هسه اخلي شغلات بالصندوق، شغلات زايدة وايد شغلات يعني. عندك هذا ما احتاجه. عندك بعد شنو هذا البقي لنا احتمال ستار تجينا، هذا اللي نبقيهن خلاص. زين نطلع نرجع من هنا. ناخذ هذا الكيبل قبل شوي مال الكهرباء ما اخذناه، يفيدنا للقطع موجود بالسيارة يا اخي. حاليا ما نحتاجه. اوه قتلتهم. افتح الباب. شنو هاي؟ تشوفوها؟ يتحرك. تمام. زين هاي الباب بس نفتحها ونطب. لا نفس الباب، لا نفس. اكو باب لو مو هالباب، ها ما اكو باب لو من هنا. اي هاي هسه ندخل من هالباب. ناخذ على العصا. افتح هذا. مخزن. اعتقد يكفي ك part اول سويته بالقناة مالتي، وان شاء الله نستمر عليها. واذا عجبكم كتبوا لي رايكم بالتعليقات.